السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من دروس ثانيه بكالوريا، واللي غادي يكون ان شاء الله على الباسيف فويس. واول حاجه عندنا تو فويسز، الاكتيف فويس والباسيف فويس. الاكتيف فويس بحال اللي كنقولوا بالعربيه المبني للمعلوم، والباسيف فويس هو المبني للمجهول. الاكتيف فويس بحال اللي كنقولوا علي opens the door، يعني علي كيفتح الباب. نشوفوا هذه الجمله مناش كتكون. علي اللي هو السبجكت يعني الفاعل، opens اللي هو الفيرب، وعندنا the door اللي هي الاوبجكت المفعول به. يعني الاكتيف فويس كيكون فيه subject verb object، فاعل وفعل ومفعول به، وكنكونوا عارفين شكون اللي دار الفعل. يعني الا قلنا شكون اللي فتح الباب غنقولوا علي. دابا نحولوا هذه الجمله للباسيف فويس، يعني المبني للمجهول، وغنقولوا the door is opened by علي، يعني الباب اتفتحات من طرف علي. كما كتلاحظوا الاوبجكت اللي كان عندنا في الاكتيف فويس ولا هو السبجكت، والسبجكت خدا البلاصه ديال الاوبجكت. يعني هنا كنقولوا الباب تفتحات، ما كيهمناش شكون اللي فتحها. يمكننا نقولوا ان الاكتيف فويس the focus is on the subject، يعني كيهتم وكيركز على الفاعل. اما الباسيف فويس the focus is on the action، يعني كيركز على الفعل، على داكشي اللي دار. دابا نشوفوا امثله اكثر باش نزيدوا نفهموا. امل writes a letter، يعني امل تتكتب رساله. هاد الجمله في الاكتيف فويس وكيتطلب منا نهار الامتحان نحولوها للباسيف فويس. غنقولوا a letter is written by امل، يعني رساله تكتبت من طرف امل. الليتر اللي كانت هي الاوبجكت رجعت في الباسيف فويس هي السبجكت، يعني اللي كيهمني هنايا هو ان الرساله اتكتبت، ما كيهمنيش شكون اللي كتبها. نشوفوا another example. The cat killed a snake، يعني القطه قتلت الحنش. دابا باش نرجعوها للباسيف فويس خصنا ناخدو الاوبجكت اللي هو snake ونردوه للبلاصه ديال السبجكت، وغنقولوا a snake was killed by the cat، يعني الحنش تقتل. كيهمناش شكون اللي قتلو، واش the cat ولا حاجه واحده اخرى. نزيدو نشوفوا هاد الاكزامبل قبل ما نشوفوا كيفاش نصرفوا الباسيف فويس. Santa Claus gave gifts، يعني سانتا كلوز عطى الهدايا. في هذه الجمله سانتا كلوز هو السبجكت، هو الفاعل، والفيرب هو give، والاوبجكت هو gifts. اذا فاش غادي نجيو نحولوها للباسيف فويس غادي ناخدو gifts اللي هي الاوبجكت ونردوها هي السبجكت، وغنقولوا gifts were given by Santa Claus، يعني الهدايا تعطاو من طرف سانتا كلوز. اللي كيهمنا هو ان الهدايا تعطاو ماشي شكون اللي عطاهم. دابا ندوزو ونشوفو كيفاش نصرفو الباسيف فويس. How do we form passive voice؟ نبداو بإلا كانت عندي الجملة في البريزنت سيمبل. إلا كانت عندي sentence في البريزنت سيمبل، مثلا في الأكتيف فويس يكون عندي يونس plays football، يعني يونس كيلعب الفوتبول. يونس هو السبجكت، هو الفاعل، والفيرب هو plays مصرف في البريزنت سيمبل. عندنا اس في التالي ديال الفيرب. فوتبول هو الاوبجكت، اذا نحولوها للباسيف فويس ونبداو بالاوبجكت اللي هو الفوتبول نحطوه هو الاول. غنقولوا فوتبول is played by يونس. القاعده هي subject وكنديروا is ولا are، عاد كنديروا الباست بارتيسيبل. is كنديروها الا كان عندي singular الا كان عندي المفرد، و are كنديروها الا كان عندي البلورال. هنا عندنا فوتبول جات singular، داكشي علاش درنا is. وعندنا الفيرب play صرفناه في الباست بارتيسيبل، ولانه ريغولار زدنا غي ايدي وولات لنا الجمله فوتبول is played by يونس، تلعب الفوتبول من طرف يونس. وندوزو دابا نشوفو simple past. في الباست سيمبل غنطبقوا نفس القاعده اللي طبقناها في البريزنت سيمبل. الاختلاف الوحيد هو اننا غادي نحولوا الفيرب تو بي من البريزنت للباست، يعني عوض ما غنديروا is ولا are غنوليو نديروا was ولا were. was مع singular، were مع البلورال. نشوفوا example في الباست سيمبل في الاكتيف فويس ونطبقوا عليه القاعده. نورا designed a dress، يعني نورا صمات فستان.
نورا هي subject يعني الفاعل. designed هو الفيرب مصرف في simple past زدنا له ed لأنه regular. address هو الأوبجكت المفعول به. إذا باش نحولوها للباسيف فويس غنبداو بالأوبجكت وردوه هو subject وغنقولوا address was designed by Nora. address هو الأوبجكت. was حطينا was ما درناش were لأن address غير فستان واحد يعني singular ما غنمكنناش نديرو were درنا was. الفيرب design صرفناه في الباست participle ولأنه regular كنديرو ed في simple past وكنديرو ed كذلك في الباست participle. by نورا من طرف نورا يعني الفستان صمم من طرف نورا. دابا ندوزو نشوفو إلا كانت عندي sentence في البريزنت continuous. في البريزنت continuous كنطبقوا نفس القاعدة ديال البريزنت simple فقط كنضيفوا الكلمة ديال being من بعد is ولا are. نشوفوا example في البريزنت continuous في الاكتيف فويس وردوه للباسيف فويس باش نطبقوا القاعدة. أمال is drinking coffee. اول حاجه نشوفوا شنو هو البريزنت continuous بالنسبه للناس اللي ما عارفينش شنو هو البريزنت continuous. هو subject plus verb to be في البريزنت plus verb plus ing. بحال مثلا عندنا امال هي subject هي الفاعل، عندنا is هو الفيرب to be في البريزنت، drink هو الفيرب بلاس ing. drink زدنا له ing باش ولا عندنا البريزنت continuous. فاش غادي نجي نحولوه للباسيف فويس غناخذوا الاوبجكت اللي هو coffee وغنردوه هو السبجكت وغنقولوا coffee is being drank by امال. يعني القاعده هي subject plus is ولا are وكنضيفوا الكلمه ديال being باش كيولي لنا continuous. وعاد كنصرفوا الفيرب في الباست بارتيسيبل. صرفنا الفيرب drink ولا هو drank في الباست بارتيسيبل لانه irregular. نشوفوا دابا الا كان عندنا الباست كونتينيوس. الباست كونتينيوس عنده نفس القاعده ديال الباست سيمبل فقط كنضيفوا الكلمه ديال بين من بعد was ولا were. نشوفوا example في الباست كونتينيوس في الاكتيف فويس ونحولوه للباسيف فويس. ندى was building a palace. يعني ندى كانت كتبني قصر. ندى هي السبجكت يعني الفاعل، was building هذا الفورم ديال past continuous اللي هو الفيرب to be في الباست بلاس verb بلاس ing. a palace هذا الاوبجكت اللي غادي نحولوه السبجكت فاش غنحولوا الجمله للباسيف فويس. a palace was being built يعني قصر كان كيتبنى. القاعده هي subject plus was ولا were plus being plus verb في الباست participle وداكشي اللي طبقنا في الاكزامبل. a palace هو الاوبجكت اللي حولنا subject، was حطيناها من القاعده، being كذلك خديناها من القاعده وحولنا الفيرب build للباست participle ولا هو built لانه irregular verb. دابا نشوفوا الا كانت عندنا sentence في البريزنت بيرفكت. اولا شنو هو البريزنت بيرفكت؟ البريزنت بيرفكت هو subject plus has ولا have بلاس past participle. يعني فاش نلقى هذا الفورم هذا نعرف باللي عندي البريزنت بيرفكت. نشوفوا اكزامبل في البريزنت بيرفكت في الاكتيف فويس ونحولوه للباسيف فويس. يونس has written a letter يعني يونس كتب رساله. يونس هو subject، has written هذا الفورم ديال present perfect، a letter هو الاوبجكت اللي غادي نحولوها للسبجكت وغنقولوا a letter has been written by يونس يعني الرسالة اتكتبت من طرف يونس. والقاعدة هي subject plus has ولا have. has كنديروها مع he و she و it و have كنديروها مع I و you و we و they plus been plus past participle. يعني كنقبطوا القاعده ديال present perfect وكنضيفوا ليها الكلمه ديال بين ما بين الباست participle و have ولا has. ودابا نشوفوا الباست بيرفكت. الباست بيرفكت عنده نفس القاعده ديال present perfect كنغيروا غير الفيرب to have من البريزنت الباست. يعني فعاود ما نديرو has ولا have كنديرو had. نشوفوا example. The nurse had put a mask يعني الممرضة وضعت البافيت. The nurse هو subject، had put هذا الباست perfect يعني had plus verb past participle، a mask هذا الأوبجكت اللي غنردوه subject فاش نحولوا الجملة للباسيف voice وغنقولوا a mask had been put by the nurse.
والقاعدة كما قلنا هي subject plus had plus been plus past participle. وداكشي اللي طبقنا في الاكزامبل. a mask هو السبجكت، had been خديناها من القاعدة، put هو الفيرب في الباست participle. دابا نشوفوا الا كانت عندنا sentence في future perfect. في future perfect القاعدة ديالو هي will plus have plus الفيرب في الباست participle. نشوفوا example. Santa Claus will have given gifts. هاد الجملة في الactive voice. عندنا Santa Claus هو subject، will have given هذا الفورم ديال future perfect، gifts هو الobject اللي غنحولوه للسبجكت وغنقولوا gifts will have been given by Santa Claus. القاعدة هي subject plus will plus have plus been plus past participle، يعني كنقبطوا الفورم ديال future perfect وكنضيفوا له الكلمة ديال been. يعني في present perfect وفي past perfect وفي future perfect كنقبطوا الفورم الاصلي ديال الجمله وكنزيدوا الكلمه ديال been. يعني القواعد ديال passive voice ما كنحفظوهمش، خصنا نفهموهم. في البيرفكت كنضيفوا الكلمه ديال been، في الكونتينيوس كنضيفوا الكلمه ديال begin. نشوفوا دابا الا كانت عندي sentence في simple future. simple future هي will plus infinitive، يعني will زائد الفيرب في الانفينيتيف. نشوفوا example. أمال will write an email. أمال غتكتب email. أمال هي subject، will write الفورم ديال simple future، an email هي الobject. إذا غناخدو الobject ونردوه subject وغنقولوا an email will be written by أمال. يعني القاعدة subject plus will plus be plus past participle. An email subject will be قاعدة written هو الverb write في past participle by أمل من طرف أمل، يعني email غادي تكتب من طرف أمل. عندنا simple future اللي كيكون بالفورم ديال be going to. مثلا أمل is going to write an email. أمل سوف تكتب email. وهو عنده نفس القاعدة ديال simple future اللي كانت will plus infinitive. إذا غناخدو الأوبجكت اللي هو an email وغنقولو an email is going to be written by أمال، يعني email غادي تكتب من طرف أمال. والقاعدة هي subject plus is ولا are على حسب واش singular ولا plural، going to plus be plus past participle. قلت هو عنده نفس القاعدة ديال simple future اللي فيها will infinitive. subject هو an email، درنا is ما درناش are لأنه غير email واحد وكان عندنا emails كنا درنا are، حطينا going to كما هي وكنزيدو الكلمة ديال be كما زدناها مع will plus infinitive، وحولنا الفيرب للباست participle اللي هو الفيرب write ولنا written لأنه irregular. نشوفوا دابا آخر حاجة في القواعد واللي هي المودلز. المودلز بحال must can have to should. فاش كيكون عندنا المودلز كنطبقوا نفس القاعدة اللي طبقناها في simple future، كنقبطوا داك الموديل كما هو وكنزيدوا عليه بي وعاد كنحولوا الفيرب للباست participle. مثلا غنقول أمال should write an email. أمال ينبغي أن تكتب email. هذه في الاكتيف فويس. فاش غادي نحولها للباسيف فويس غناخد an email اللي هي الاوبجكت وغنحط الموديل اللي هو should وعاد غنضيف عليه بي وغنحول الفيرب للباست participle. حولنا الفيرب write للباست participle اللي هو written، يعني ايميل ينبغي ان يكتب من طرف أمال. دابا غادي نشوفوا واحد تيبل اللي غادي نلخصوا فيه جميع داكشي اللي قلنا وكذلك غادي يعاون الناس اللي ما كيعرفوش تنسز. في السيمبل بريزنت الفيرب تو بي كنديروا اي كنديروا معاها ام، هي وشي وإيت كنديروا معاها از، ويو و ذي كنديروا معاها ار، يعني كنديروا ام ولا از ولا ار عاد كنزيدوا الفيرب في الباست بارتيسيبل باش كنحولوا الباسيف فويس. سيمبل باست مع اي كنديروا واز، ومع هي وشي وإيت كنديروا واز، ومع يو و ذي كنديروا وور، عاد كنزيدوا الفيرب في الباست بارتيسيبل.
في simple future كنديرو will be مع I و he و she و لي pronoms كاملين. عاد كنزيدو الفيرب في الباست participle. في present continuous كنديرو am being ولا is being ولا are being. عاد كنزيدو الفيرب في الباست participle. في الباست continuous كنديرو was being ولا were being على حساب البروناون. عاد كنزيدو الفيرب في الباست participle. في present perfect كنديرو have been مع I, has been مع he و she و it, و have been مع you we و they. وعاد كنزيدو الفيرب في الباست participle. كذلك في الباست perfect كنديرو had been مع لي pronoun كاملين. عاد كنزيدو الفيرب في الباست participle. في الفيوتشر بيرفكت كنديرو مع البروناون كاملين will have been. وعاد كنصرفو الفيرب في الباست participle. مع المودلز كنديرو الموديل كان ولا مي ولا شود ولا ماست ولا هاف تو، يعني اي موديل عندي وعاد كنزيد موراه بي. عاد كنزيد الفيرب في الباست participle. دابا نشوفو نماذج من الامتحان الوطني. نشوفو النموذج الاول rewrite the sentences beginning with the word given، يعني إعادة كتابة الجملة. أحمد الصفريوي wrote la boîte à merveille in 1954، يعني أحمد الصفريوي كتب لا بواط ميرفي في 1954. خصنا نشوفو هاد السنتنس فاش مصرفه. عندنا root هو simple past ديال الفيرب write، يعني فاش كيكون عندي simple past كندير was ولا were plus past participle. اول حاجه هما عطاوني الاوبجيكت لا بواط ا ميرفي، يعني باش كنعرف بلي عندي الباسيف فويس كيكون هما عاطيني الاوبجيكت كيردوه لي في بلاصه السابجيكت. خصني انا نكمل التصريف ديال الجمله. غنقول لا بواط ا ميرفي was written. درنا was ما درناش were لان لا بواط ا ميرفي سينغولار مفرده. was written by احمد الصفراوي، يعني لا بواط ا ميرفي تكتبت من طرف احمد الصفراوي، وبامكاني بلا ما نكتب باي احمد الصفراوي وغتكون الجمله صحيحه. غنقولوا لا بواط ا ميرفي was written by احمد الصفراوي in 1954. ندوزو للنموذج الثاني the students finished the school project in time، يعني التلاميذ سالوا المشروع المدرسي في الوقت. the school project عطاوني هما الاوبجيكت ردوه لي subject. خصني نشوف انا فاش مصرفه الجمله. عندنا finished فيها ed at the end، يعني عندي simple past، وفاش كيكون عندي simple past كندير was ولا were plus past participle. the school project singular يعني مفردة، يعني غندير was the school project was وغنحول الفيرب finish للباست participle، وعندي ديجا محول في الباست participle لان الريجولار فيرب كنديرو ed سواء في السيمبل باست ولا الباست participle. يعني غنقولوا the school project was finished in time. عاد ندير by students ولا واخا ما نكتبهاش. the local council will build a new school in our area، يعني المجلس المحلي غادي يبني مدرسة جديدة في المنطقة ديالنا. a new school هو الاوبجيكت عطاوها لي subject، اذا خصني نشوف الجملة فاش مصرفة. the local council هذا subject يعني الفاعل، will build هذا الفورم هذا ديال simple future will plus verb infinitive، وفاش كيكون عندي simple future كندير will be plus past participle. يعني غنقول a new school will be built. غنصرف الفيرب built في الباست participle غيولي built. a new school will be built in our area، وعاد نزيد by the local council. كان هذا هو الدرس ديال passive voice. thanks for watching. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.